عسلامة الناس كل. اليوم قطعة متاعنا جاتنا من قبلي وهي عبارة على كعبة طونغريناج لي متاعها مهرين متاكلين. خذينا الديمونسيون الكل بكل دقة وصورناها على السوليد، من بعد حطيناها على الصليصة باش نخدمها على الماكينة. وكما قاعدين تشوفوا البياسة متاعنا الماكينة قاعدة تخدم. أي إنسان عنده قطعة ناقصة ولا قطعة مكسرة ينجم يكلمنا عنه 22 493 492 ليفريزون تونس كله. ليفرور يجيك الباب الدار ياخذ عندك البياسة ومن بعد يرجعها لك. كما قاعدين تشوفوا البياسة في طافيني متاعنا، البياسة القديمة والجديدة. مرحبا بكم الناس كل.